السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الطلبة الأعزاء الكرام، مرحبا بكم في فصل الجامعة الرضوية منزل إسلام أونلاين. نحن مستحضرون في حصة ديوان الحماسة، فأنتم مستعدون؟ نعم، الحمد لله أنا معكم من المستعدين. فالآن أولا نشرع ونأخذ في العبارة. نعم، استمعوا إلي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال بعض بني أسد: يديت على ابن حسهاس بن وهب بأسفل ذي الجزات يد الكريم، قشرت له من الحماء لما شهدت وغاب عن دار الحميم، أنبئه بأن الجرح يشفي وأنك فوق عجلزة جموم، ولو أني أشاء لكنت منه مكان الفرقدين من النجوم، ذكرت تعلة الفتيان يوما وإلحاق الملامة بالمليم. يا أيها الطلبة، قد سمعتم العبارة، فالآن نحن نشرع في تفصيل هذه الأبيات. يقول: وقال بعض بني أسد. بعض بني أسد هو من الشاعر؟ اسم الشاعر معقل بن عامر الأسدي، وهذا شاعر جاهلي. هو قال هذه الأبيات. من خبر هذه الأبيات أن حسحاس بن مرة جرح جرحا شديدا أو صرع وقتل يوم جبلة، وهو يوم معروف من أيام الجاهلية. كان لبني عامر على بني تميم، فاستقضه عامر بن مولى فآواه وداواه وكساه. فهذا الشاعر قد نصره وأخذه من ميدان، فقد بين في هذه الأبيات ما جرى بينه وبين حسحاس ابن حسحاس. يقول: يديت على ابن حسحاس بن وهب بأسفل ذي الجزات يد الكريم. يديت من يد كسمع يسمع، كرضي يرضى، معناه أحسن. يديت على ابن حسحاس أي أحسنت على ابن حسحاس، وأنعمت على ابن حسحاس، حسحاس بن وهب، إنني قد أنعمت عليه بمكان بأرض أسفل في وادي ذي الجزازة يد الكريم، كما يحسن إلى الرجل الكريم النازل إلينا، كذلك أنعمت عليه. يقال بالأردية: मैंने حسحاس ابن وهب के बेटे पर एहसान किया जुलजजाज वादी के निचले हिस्से में, यदल करीम, वैसे उसके साथ एहसान किया, वैसे भलाई की जैसे कि एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान के साथ एहसान और भलाई की जाती है। قشرت له من الحماء لما شهدت وغاب عن دار الحميم. قشرت له جعلت له الحماء قشرا. الحماء اسم للفرس الذي هو كان في غاية من السواد. الحماء مؤنث أحم، الأحم معناه أسود. لما شهدت أي حضرت، وغاب عن دار الحميم، الحميم معناه الصديق. فالمعنى إنني قد جعلت فرسي الحماء له قشرا وأوقفته عنده، ثم ركبته وأركبته
وجعلته راكبا على تلك الفرس شديد الحم والسباد لما شهدت حينما أنا حضرت في مشهد وهو غاب عن دار الحميم عن دار الصديق أي إنه كان مبتعدا عن دار الصديق ابتعادا بعدا. فهمتم؟ يقال بالأردية میں نے اس کو اپنے کالے گھوڑے حما کو اس کے لیے روک دیا، یا اس کے لیے میں نے قصر اور محل بنا دیا کہ میں اس کو اس کے اوپر چڑھا دوں. لما شاہد تو جب میں وہاں پر حاضر ہوا، وغاب عن دار الحمیم اور وہ شخص اپنے دوستوں کے گھر سے غائب تھا، دور تھا. ونبهه بأن الجرح يشوي وأنك فوق عزة جمومي. ونبئه أي إنني أخبرته وبينت أمامه أن هذا الجرح ليس بالشديد، وهذا الجرح ليس بمضر، هو يصح عن قريب ويشفي الجرح حينما يكون الجرح صحيحا. فهمتم؟ وأنك فوق عزلة جمومي. وأيضا إنني أخبرته إنك راكب على فرس شديد العدو والجرج الذي هو جامع لجميع الصفات فلذلك يقال الجموم. فهمتم؟ إنك راكب على تلك الفرس شديد العدو والجرج فلا تخف. یقال بالأردیہ میں نے اسے بتایا کہ زخم یشوی صحیح ہونے والا ہے، نقصان نہیں دے گا. وَأَنَّكَ فَوْقَ عِزَّةٍ جَمُومِ اور تو ایک بہت تیز رفتار گھوڑے اور تمام تر صفات کے جامع گھوڑے پر تو سوار ہے، اس لیے ڈر مت. بات سمجھ میں آئی بچوں؟ کیا میں نے اسے بتایا کہ زخم مہلک نہیں ہے، اور بے شک تو مسلسل دوڑنے والے تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہے. وَلَوْ أَنِّي أَشَاءُ لَكُنْتُ مِنْهُ مَكَانَ الْفَرْقَدَيْنِ مِنَ النُّجُومِ. الشاعر يبين إنني قد أخذته حينما كان سرعة وحينما كان محاطا من الأعداء، ففي ذلك الوقت وفي تلك الوادي إنني قد أخذته ونشرته وعنته وأنعمت عليه. ولو أني شاء ولو أنا أشاء لأكون مبتعدا عنه بعدا بعيدا، كما أن الفرقدين هو اسم للنجم، كما أن ذلك النجم هو مبتعد عنا ابتعادا غاية الابتعاد، كذلك أنا أكون في مكان عظيم مبتعدا عنه، ولكن إنني لم أشاء هكذا، بل أنا نصرته ونزلت إليه لأعاون وأنعم عليه. فيقول الشاعر لو أني أشاء لكنت منه، اگر میں چاہتا تو ضرور اس کے بنسبت میں فرقدین کی جگہ میں ہوتا. من النجوم، ستاروں میں سے جو فرقدین کا مقام ہے میں اس مقام پر فائز ہوتا اس کی بنسبت. فرقدین یہ ایک ستارے کا نام ہے، یہ تسنیہ بھی استعمال ہوتا ہے فرقدین، اور مفرد بھی استعمال ہوتا ہے فرقد، ہے ایک ستارے کا نام. ذکرت تعلة الفتيان يوما وإلحاق الملامة بالملم، أي إنني تخيلت
لو أنا لا أنصره. فبعد ذلك الفتيان يذكرون في مجلسهم هذا، فلذلك إنني ذكرت تعلة الفتيان وسمرهم، إنهم يذكرون حديثي وواقعتي في مجالسهم، فإنني خفت عن ذلك، فلذلك إنني أنعمت عليه وأحسنت إليه. فأيضا إنني تخيلت أن الفتيان يلحقون الملامة بالرجل المليم، أي من كان مستحقا بالملامة فهم يلاحقون الملامة بالمليم. يقال بالأردية ذکرت تعلت الفتیان، میں نے نوجوانوں کی کہانی بیان کرنے کو یاد کیا کہ وہ کسی دن کہانیاں بیان کریں گے تو اس میں میرا ذکر کریں گے کہ اس نے مدد نہیں کی تھی. وَإِلْحَاقَ الْمَلَامَةِ بِالْمُلِبِ، اور میں نے یاد کیا کہ وہ لائق ملامت شخص کے ساتھ ملامت بھی ملحق کریں گے، ملامت بھی اس کو کریں گے. ان تمام خوفوں کی وجہ سے میں نے اس کی مدد کی اور اس پر احسان کیا. فَيَا أَيُّهَا الطَّلَبَةُ الْأَعِزَّةُ، درس اليوم ينتهي إلى هذا الحد، فنحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى، وإلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم.